بانت لكم سخنت في story، بغيتو تدخلوا عندها، بغيتي تجي عند راغب امين، وفي الاخر غادي نطلب منك فلوس باش نحيد لك فيديو ديالك باش تكون عارف. الله يحفظك اخويا امين، الله يحفظك، مرحبا. رايك في شراء الاسهم من CFG، واش كاين شي ربح ولا لا؟ شوف اختي رجاء، انا نهضر معك في السوق، البورصة المغربية بصفة عامه. البورصة المغربية بورصة زوينه، السوق باين واضح، فهمتي؟ ولكن المشكلة اختي هو انه خصك تدخلي بواحد ال capital كبيره، فهمتي؟ وتصبري واحد الوقيته. هذا هو اللي كاين. نعطيك مثال، حنا نهضروا بصراحه. انا الا استثمرت في الاسهم ديال السي اخنوش، السي اخنوش، شريت الاسهم ديال السي اخنوش في الشركات اللي عنده، كتعتقد انني انا غنخسر؟ واش كتعتقد؟ انا ما تنعتقدش. اخنوش ما تيخسرش في المغرب بعدا. ايوا راه تنوعي الشباب اخويا الخطير، لانه هي كاتبه هذيك الهضرة وعندي الناس والله حتى غيدخلوا عندها، وفي الاخر غيجي عند امير راغب. نصدق مصور من هذا ال live واحد 15000 درهم ولا. اخويا امير راه واحد السيدة عندك دغيا بغا يلصقوها ليا، راه واحد السيدة عندك، زعما انت تتحمل المسؤولية. لا ما نقولها ليه من هنا. وانا كما كنقول لكم دائما قاعدة عامة، ملي تكون تتهضر مع واحد الدريه في الانترنت وتفكر بغيتي تعرى، وجد ليا فلوسي صافي، هادشي اللي كنطالب منك انايا. خذ راحتك، والله الا خذ راحتك. ونزيدكم والله حتى غنعاودها لكم حصريا هادي. كاينين الناس دابا راه واحد الطامون، والله الا كاينين الناس تعرضوا للابتزاز الرقمي وفكيناهم وعاودوا تاني مشاو هضروا مع دريات اخرين. انا ما فهمتش هادي، ماشي واحد ماشي جوج ماشي ثلاثة، والله حتى تنهضر معكم بصح. كاينين الناس فكيناهم من الابتزاز الرقمي وعاود تاني مشى مسخوط الوالد، ولكن ما حدهم عندهم الفلوس تنقولوا لهم مرحبا بكم، ما عندناش حتى حنا المشكل. الله عاودتي نتوما غير تعراو حنا معاكم، حنا نغطيوكم. البلية يا خويا، البلية خارجه عليهم البلية. الرجاويه حشومه عليك.